ال mixeur اللي كنتو تسناوها. ها كاين اللي طالب غير ال mixeur بوحدو، ما شاء الله. ها الفواطه مدام، ها عندكم vitesse وعندكم هنايا الزيادة في السرعة تاع هاد ال mixeur، ما شاء الله كينبهج. ها انت شوفي ليا النخوه. بالنسبة تاع 4 pièces حتى هو راه مازال متوفر عندنا في المحل. الناس طلبوا ال mixeur بوحدو راه متوفر، la marque جاتا غني على التعريف ما شاء الله. ها القضية دابا على هاد ال mixeur رائع. شوفي ليا la marque 4 في 1. ها انتيا شوفي ليا السنينات ديال ال mixeur ما شاء الله، ال hachoir، ال mixeur والضراب. صراحة شي حاجة اللي هي زوينة بريسيج. ديما كنحاول نعطي الناس بعض البياسات صراحة هماويين. ها انت يا مدام، هاني شوفي لي ها الكمية. صراحة كاينه الكمية اللي نرضيو بها الناس كاملين ان شاء الله باذن الله. ها شوفي انا خادي، ها بزاف ديال الناس سولونا على الطحانه اللي فيها ال sécurité، راه توفروا عندنا فيها 4 ديال القياسات. عندنا 350 غرام كتمشي وكتجي، عندنا 450 غرام حتى هي كتمشي وكتجي. غير هذه الا ما سديتوهاش راه ما غتخدمش نهائيا. وعندنا فيها تاع 600 غرام، نص كيلو شوية، وعندنا فيها تاع كيلو. اللهم بارك. شوفوا كي تتجيكم. هانا 4 ديال القياسات عندنا موجودين في المحل، ومرحبا. شوف شتي مع رواق قصر الذهب راه تكتشفي الحمد لله المنتوجات من اروع منتوجات. والله الحمد لله ومن فضل الله بال client اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. عندنا ال client فنون، ال client spécial صراحة اللي كتحط ليه المنتوج ما شاء الله. المنتوج كينسيك في المنتوج اللهم بارك. هذه كنسميوها عندنا في تمازير تاكدورت، وكنسميوها بالعربية القدرة. هذه كنسميوها القدرة، من اروع قدرات، ولكن راه مضخمه ما شاء الله الفنون. السلام عليكم، مرحبا بالمتابعين اواني الرواق قصر الدم، مرحبا بكم مرحبا. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وفرحانين كما العادة. ازول في اللون مازيغ منزاكنين لاباس دارون في الجيجم. نتمنى ان شاء الله هتيميان على خير ذي الخيرات. ها بويفشكان درس pièce spéciale ما شاء الله كما كتشوفوا تبهيجه ما شاء الله. مرحبا بالضيوف جداد عندنا في القناة، مرحبا بكم مرحبا. نتمنى ان شاء الله كدوزوا معنا اوقات زوينة، وشكرا لكم بزاف. شكرا على les likes، وشكرا على التعاليق، وشكرا على ال partage ديالكم. شكرا لكم بزاف، ومرحبا بالناس اللي كيجيو من المدن اخرين باش يديبلاصيو على واحد المنتوج اللي هو زوين في قلب رواق قصر الذهب. الطابله ديال اليوم فيها ما يدار ما شاء الله كما كتشوفوا. الطحانه ديال العطريه مازال متوفرين عندنا، القياسات كاملين كما كتشوفوا. نبداو ان شاء الله. الطابله ديال اليوم فيها خير وقديمة، كنحاولوا نحطوا البياسات اللي نسيوكم في البياسه ما شاء الله. ساعدونا بواحد like وال partage، اللي ما تابوناش معنا في القناة يتابونا يعمل الجرس باش ديما يتوصل بالجديد. ندوزو على واحد les plateaux spécial صراحة ما شاء الله. شوفي راه البلاطو حنا حطينا فيهم هاد البريردات او هاد البرقان، صراحة باش يعطيونا حتى واحد المنظر رائع جدا. شوفي لي ها انت، ها زواقه بلديه، حطينا معاه هاد البريق بلدي، وحطينا معاه هاد الصغيور هذا، وجات صراحة الجلسة معتبره. ها انت، ها راه فاش كنقول لكم راه الناس، راه عندنا الناس اللي كيستحقوا تعطيه الفن، الناس اللي كيستحق تعطيه الفنون. ها انت، ها بلاطو رومانسي فيه القياس الصغير وفيه القياس الكبير. هما راه تيكتبوا لينا هذا ديال 50 كما كتشوفوا، شوفوا، وهذا ديال 45. ها انت، ها حوته ما شاء الله. شوفي ليا الفنون، شوفي ليا صراحة تحفة، والثقل والجودة. راه كنقول لكم الثقل والجودة. عندنا في هاد الزواقه بلديه كما كتشوفوا، وعندنا في الزواقه رومية. رومية حطينا معاها هاد البراد اللي عنده هاد البراد في هاد الزواقه هادي كما كتشوفوا هانتوما. هنا اللي عنده هاد البريردات كما بغى يكون النوع ديال البرارد كيسيباري معاه هاد البلاطو. حنا حطيناهم باش كتبان لكم الزواقه. هذا راه غير قياس صغير فاش حطينا هاد البريردات، ولكن الا حطينا مثلا الصغير راه يجينا زويون. بالنسبة للكبير خاصهم يتحطوا مع القياسات مع البلاطو الكبير. شوفوا لي ها وليدي، شوفوا راه اللي عزيز عليه المليح عزيز عليه المليح، ولكن الا كنتي غيكون عندك ما عزاف المليح ويكون كتجتهد في المليح، خاصهم يكونوا عندك ال clients تاع المليح صراحة، بحال ال clients اللي كيجيو الرواق قصر الذهب. شكرا لكم بزاف صراحة، وكتشجعونا كنبدعوا في الفنون. عندنا هذا القياس عاوتاني في الزواقه الرومية، وعندنا هذا الزواق هاني يلا ها اي زيلي زيل ها المعقولة يما جوج ها ايد الفن ماشي الفن غاز جاوبتي ايد الفن ايد الفنون ماشي الفنون. با الحاج ها انت ها البلدي ها الرومي، وخذي اللي حبيتي. يبقى لينا الثمن عندنا القياس الصغير 650 درهم، وعندنا القياس الكبير 750 درهم. هكاك نمره 50 راه يهز لكم براد كبير و12 كاس. لا لا ها انت هذا البراد كبير غنديروه غيهز لينا 12 كاس اللي غيهز لينا 15000 ريال 14000 ريال القياس الصغير. ولكن راه كنقول لكم راه الفن كينسيكم في الفن ما شاء الله، راه ما كيهمناش الثمن ديال البياسه، ها كيهمنا. ندوزو عاوتاني هاد التزويقه ديال الطابله، التزويقه ديال رمضان ما شاء الله راه كيبغيوها. حطي فيها التمر، حطي فيها البريوات، حطي فيها صراحة ها فيها جوج طبقات وفيها ثلاثة طبقات inox، من اروع في ال inox كنخدموا المالح والحلو. ها انت تحطي شباكيه، تحطي كذا طويبله تجيك مزوقه ما شاء الله. ها انت شوفي عندنا جوج طبقات 300 درهم، وعندنا ثلاثة طبقات ب 350 درهم. هذا ال pièce رائع جدا. ها هادو راه كيعرفوا هاد ال pièce هذا، ال clients اللي كيجيو عند الحسن راه كيعرفوا هاد ال pièce هذا صراحة. بين هو ندوزو عاوتاني لهادي. هاني شوفي لي ها، وهذه ما غتعمريهاش بالطبيلات، ولكن خاصك واحد 4 ولا 6 باش تدوريها للطبله. هذه فيها هذه، هذه فيها هذه، وانت غادية دروج. 280 درهم، 230 درهم. ها هادشي راه كنخدموا به سبحان الله ما بحال المتيبان ما شاء الله، حيت تنقول لكم راه عندنا العشاق تاع هاد البياسات. 230 درهم، 280 درهم، هكذاك تتقول شي واحد وبشحال فيها 3 ولا 4. الناس اللي جاو تاع البساط الله يسمحوا لينا بزاف والله، عاد دفعنا la commande في هادشي ديال الفضة، واخا الفضة حتى هي راه بدات تطلع. الذهب قالوا لي بدا ينزل، الفضة بدات تطلع. هانا جانا فيه ال carré، وجانا فيه طويل صغير كما كتشوفوا، وجانا فيه طويل في الكبير. هانا هان هادشي راه ديال الفضة. ها انتم شوفي كاين هذا القياس هذا الكبير 350 درهم، وكاين هذا 300 درهم، وكاين هذا المربع هذا 350 درهم. هادشي راه كاين في المحل متوفر. نتمنى ان شاء الله تكونوا كتستافدوا من هاد البياسات اللي كنعطيكم. والله راه كاينين عندنا العشاق ديال هاد البياسات صراحة، العشاق اللي بعاد راه ما كيديبلاسيوش من هنا. عندنا ال clients في الحسيمه، عندنا في الناظور اللي كيحمقوهم هاد التويشيات صراحة ديال الفضة. هاد التويشيات والله تحية لهم بزاف الناس العروي، شكرا لكم بزاف حيت كديروا فينا الثقة وكتقداو وانتم مرتاحين الحمد لله. وبياسه اللي كتشوفوها في قلب رواق قصر الذهب كتوصلكم حتى المحل. ما تنساوش هاد الطبوقه عاوتاني، الطبوقه راه متوفرين، راكم عارفين الماء هذا باش زوين راه كنحطوا فيه الحاجة وكنغطيوه، ما عندناش المشكل. عندنا هذا القياس الصغير راه باقي ثمنه، واخا قالوا لنا الفضة راه طالعه والنحاس طالع، ولكن باقي عندنا الثمن القديم. عندنا القياس الصغير 120 درهم، وعندنا القياس اللي هو كبير 150 درهم. تسمعوا الكبير ولا هذه الصغيرة راه فيها 12 سنتيم من هنا، وعندنا هذا القياس اللي كبيرة فيها 15 سنتيم. هذا هو اللي كتعني الكبيرة عندي انا، راه الكبيرة صحابي الطباق اللي تحطي فيها 1 كيلو ديال الحلوة اوه 200 ربع اللوز الرابع وغير باش والله راه تتقول لك شي مرا حطيتيها لحسن واحد الطبق كبير، اودي فاش كتجبدوا لي هكا تمسختي والله لا عالم الحمد لله. شوف والله بيع وشرا، بيع وشرا كله حلويه، كله زوين ما شاء الله. ها ما تنساوش عاوتاني هذه، ها هادشي هذا راه تقدموا فيه اللي بغيتو. ها شوف ها انت هذا شوف، ها عندنا هذه 300 درهم، وعندنا هاد الطويلة هذه 330 درهم. هذه 330 درهم فيها الديكور هذا، وكاينه هاد الدايرة 300 درهم، وكاينه كذلك هذه. ها انت ها انا. شوفي لي 330 درهم. ها غير هادو كيتحيدوا، هادو ممكن ديري فيها les sauces وتدوريها حتى للطابله مزيانه. بغيتي مثلا تحطيها هكا في السيبوره ديالها، راه كتعطيك واحد المنظر اللي هو مزيون، المنظر صراحة une seconde في المنظر. هانا شوفوا ليا العشاق القهوه، ها البريق المليح دايزو الكلام. ها شوفي لي شرشر 4600 ريال، ولكني راه كتاخدي ريق زوين. كاين عاوتاني كذلك هادو، هاني يا مدام شوفي ليا، ها القهوة معشبه، ها انت، ها انت، ها وما خليها التصوينيه هذه. هاد التصوينيه هذه صراحة راه عندنا العشاق ديالها حتى هي في الجنوب، هذه راه تيتيو فيها. هكذا كاينين عاوتاني العشاق، تنقول لهم اودي راه غتجيكم صغيرة، لا تيقول لك لا راه هذيك لا كنتيو فيها، كنحطوا كويسات صغيورين بريريت صغيور. عندنا هاد البرقان spécial 140 درهم، وعندنا هاد القياس الكبير ديال ايترو لاروب 170 درهم، 3400 ريال، 2800 ريال. هادشي كاين في المحل متوفر ان شاء الله باذن الله. راكم كتعرفوا حتى الناس قليل اللي كيستعمل الترموسات، اللهم هكذا. ايوا شوفي لي عاوتاني هاد الفن هادي، شوفي لي النخوه العشاق النحاس، صراحة انا كتحس راك هز طنجره قويميله ما شاء الله. شوفي الفن راه الفن عندنا فيها. هاد الطنجيره هادي زوينة تاع 24 سنتيم، ولكن راه ما غارقاش. وعندنا فيها هاد القياس هذا ديال 22، شوفوا هذه اللي كتجي غارقة. هاني يا مدام، هاني شوفي هذاك الشيء دايزو الكلام ما شاء الله. شوف ها الفن، ها شوفي هذه راه plat وهذه غارقة، ولكن صراحة سلعت المليح هكاك. هاني شوفي لي عاوتاني هاد الكاسرونه، رجعنا لزمان. ها انت الكاسرونه يموت ووال. هان شوفي لي، هان شوفي لي عاوتاني هاد المقيله هادي، هاد المقيله هادي ديال 22 او 20 سنتيم، صراحة زوينين ما شاء الله. راه البياسات كنوريكم البياسات، وما تنساوش ليا هادي، ها المعقول. ها شوفي لي، شوفي لي القدرة، والله البرمة كتحس بريمه حلوة. هذه راه غنهز لكم واحد كيلو لاروب ديال الكسكسو، راه ما واصلاش كيلو، ولكني راه بريمه صراحة واعرة. البياسات راه البياسات، والله راه غير من شفت البياسات كتبان لك السلعة صراحة على حقيقتها. ها انت assorti، دير هذاك الشيء assorti وتبان لك الكوزينة مبهجه اللهم بارك. ولكني راه البياسات صراحة، البياسات اللي كتشوفي بياسه كتنسيك بياسه ما شاء الله. ديما حنا عندنا شوف راه عندنا ال client تاع الفنون اللي كيستحق تعطيه بياسه والله وتقول ليه الله يرحم الوالدين. بالنسبة للبلانشه تاع 70 اللي ما استفدتش منها راها جات متوفرة في المحل، حيت كانت عندنا غير ديال 90 والناس كيسولونا على 70، راها جات في la marque لاماكم صراحة غانيه على التعريف. عندنا 70 400 درهم، وعندنا تاع 90 دايرة 450 درهم، راه 50 درهم تاع الفرق بيناتهم، راه كاينه في المحل موجودة. وندوزو كذلك للسخونيه. السخونيه عاوتاني شنو عندنا في السخونيه؟ ما شاء الله عندنا ديما الفنون. عندنا هاد ال coffret هذا، هادي جات هاي، الله الا فين كمولات الله، تبارك الله. واحد الطلب والله حتى ال client اللي ما استافدوش من هذه، راه ان شاء الله من انطلاقة ديال هذا الفيديو ان شاء الله راه غيتحطوا اللوان ديالها كاملين تبارك الله. اللي كان فيها واحد الطلب السبت الجمعة في العشية والسبت والحد تبارك الله، مولات 3 مولات 4 ما شاء الله. هاد المنطقة ديال الريشة اللي جا اللوان اثنين وما لقاهمش، راه ان شاء الله انطلاقا من هذا الفيديو راه غيكونوا فيها اللوان كاملين باذن الله. هادشي كتبغي توصل حتى بعض المعلومات الناس، والله كيبغي يكتب لك حتى في التعليق غير شي مخرويضه، ما كيعرفش كيفاش. راه مستحيل نديروا لها 200 درهم ونجيبوها ب 80 درهم او 100 درهم. الاستاذة راه بزاف، راه حنا ما يتقبلها حتى خاطرك تجيب بياسه مثلا تقول لي راه في الدخاخج ديال درب عمر ب 80 درهم، راه نشطبوا الدليه. راه كنبغيو نحصلوا على واحد الثمن. حتى لذاك ال client راه كاينه المنافسة في السوق، راه غير باش تعرفي راه كاين، راه خاصك تجيبوا. الحمد لله والله ما كنافسوا حد، ما كنديروا البركة ديالنا والله ميسرين، اللهم لك الحمد. هادشي من فضل الله، والله كون كان رزق في شي وحدين والله كيقطعوا عليك، ولكن رزق في يد الله سبحانه وتعالى، هو اللي كيعطي، هو اللي كيحيد، هو اللي كيرزق، هو اللي كيقتل، هو اللي كيحيي، الله سبحانه وتعالى. والحمد لله من فضل الله. هادشي اللي كنبغي نوصل للناس. شوف والله خدم الصدق، ما عمر الله سبحانه وتعالى يخيبك. كاشميره من اروع الكاشميرات، ثمنها 200 درهم. وباقيين موديلات اخرين. ندوزو عاوتاني لهاد ال top top top، نهضروا على ال top هذا تاع بيكاردا ما شاء الله، اللي لقى واحد الطلب اللي هو زويون، باقا فيه شي بركة قليله، فيها اظن شي 4 الوان او 5 الوان. هانت في هذا اللون هذا rose، فيه هذا اللون هذا grenat. هانتي على الله. شوف الحمد لله راه ال clients ديالنا كيتيقوا فينا 100% بدون نقاش. هانتي ثمنه 300 درهم. هذا ما فيه لا مخاد لا والو. العبار 22 42 كما كتشوفوا، deux places. هانتوما العبار ديالو، ها la marque ديالو، ها الجودة ديالو. صراحة شي حاجة اللي هي زوينه. راه حتى الماركات كنحاولوا نشاركوا حتى الماركات مع ال client باش كيعرف حتى شنو كياخذ، غير باش يعرفوا حتى ال client ديالنا الحمد لله شنو كيدي. ندوزو عاوتاني كاين هذا ال couvre-lit هذا، هانا كاين هذا ال couvre-lit اللي باقيين فيهم شي لوينات وغيكون فيه ثمن مزيان. ها صراحة اللي كيجينا هذا couvre-lit بحالو بحال المانطا. هانتي باقي عندنا فيه هذا اللون هذا. شوف هاد الحفيرات اللي كيجي، راه كيجي بحال بلاطو ديال البيض وكيجينا من الداخل. هانتي كيجينا بحال شكل مانطا من الداخل. شفتوه راه فيه واحد الحطه صراحة مزيونه، معاه جوج غشيان ديال المخاد. عندنا فيه هاد اللون هذا وعندنا فيه هاد اللون هذا، هاد الشويبي. شفتوه هانتي شي تفريشه. وباقي عندنا فيه هاد اللون باش هانتي هاني يا لاله ومولاتي. ها الفنون الثمن ديالو هو 500 درهم، 10000 ريال. كان 550 درهم. باقي عندنا فيه شي بياسات قلال اللي كيديروا ندي تحيد ان شاء الله باش نديبلاصيو حتى السلعة الاخرى. ندوزو لاعشق مانطا. الناس اللي مازال ما استفدتش من هاد المانطا هادي غيكون فيها واحد ال promotion اللي هو زوين، ثمن غيكون واحد الثمن اللي هو جد مناسب. هانتي ولكني زربيع اللوينات. هانتي انا فيها هاد اللون هذا. هانتي هكذاك. ها بولو بولو يا مدام، ها مدام، ها بولو بولو. فيها هاد اللون هذا، فيها هاد اللون هذا ال simple اللي كيجينا. واخا كنقول لكم ال simple راه كيجي فيه واحد الزويقات كما كتشوفوا. هانا هانتي هانا. بان لكم شي حاجة في اللوينات ولا ما بان لكم والو؟ بان لكم شوية في اللوينات. هاني الفنون، الفنون ما كنقول لكم الفنون، راه الفنون غير باش تعرفوا. هانتي هاني راه برا ودي الحاج والحاج غادي ندارخ الحنان. شوف والله دارخ الحنان ما شاء الله. هانا هانت هانت. شوف لي عاوتاني. عشاب والله الا قلتي عشاب راه عشاب. هانا ها انت وليدي. راه لي عاوتاني. راه لي الفن يا الفن. كلها شوفوا حتى من واحد المسألة باش نوصلها لكم، راه كلها مطبوعة، راه كما كتشوفوا راه كاملة مطبوعة بولو، غير باش تعرفوا. باقي فيها شي بركة ان شاء الله بغينا نحيدوها اللي تبان راكم كتعرفوا حنايا كنمشيو سواقيين، غير باش تعرفوا راه حنا كنديروا كنمشيو مع الوقت. كنمشيو مع الوقت باش ديما ها انت يا لاله. ها انت ها انت انا ها انت شوفوا لي، ها شوفوا لي، ها اللوينات ما شاء الله، راه اللون انسيكم في لون. ها انت شوفي لي عاوتاني، شوفي لي هاد الكركاع. ها اطلع لي الحاج والحاج، او فين دار قاس الفنون. ها شوفوا لي، ها المليح المليح لو يتيني داخل المليح، داخل الفنون، داخل الفنون. ها انت، ها ولكني سريع، وهادشي اللي كنبغي نوصل لكم راه غير باش كتليكيدي باقي شي بركة نحيدوها ان شاء الله باذن الله. ها انت، ها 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 واحد ال simple اخر. ها ها انت شوفي لي يا استاذه، شوفي لي. ها شوفي لي عاود، سكاني وصيفطي، وحنايا ان شاء الله. ها انت شوفي لي، انا ها انت المنطقة شاكرة راسها، والله ما تحتاجنيش انا نشكرها. تبارك الله كاين الناس اللي داو 4 5 6 من هاد la marque تاع بولو، كما كتشوفوا في هاد la marque بالضبط. الثمن اللي غيكون في هاد بولو هادي واحد الثمن جد مناسب، غنديروا ليها 450 درهم. كاينين الناس اللي خداوها ب 500 درهم من عندي، كنا فاش كانت غير دابا كتعرفوا كتبغي تليكيدي، كتبقى لك شي حاجة اللي هي قليله خاصك تحيد باش كديبلاسي سلعه جديدة. الثمن ديالها هو 450 درهم، 45000 فرانك. وسريعوا هادشي هذا اللي كنبغي نوصل للناس، كنبغي نوصل لكم غير البياسات اللي هما زوينين وبثمن جد مناسب. ندوز لبعض ال clients، بزاف ديال ال clients سولونا على الكيلوات في المانطا. الكيلوات في المانطا والله راه ما كنخدموش بالمانطا ديال الكيلو، غير باش تعرفوا كنخدموا بالسميات. كتخدم مثلا بولو، كتخدم بيكاردان، كتخدم مورا، ما كيعطيوناش فيها شحال، ماشي بحال المانطات اللي نعرفوا من زمان ديال ال bateau ديال كتلقى فيها 5 كيلو، 4 كيلو ونص، 3 كيلو ونص. لا، بالنسبة اللي كنخدموا هنايا، هنا كتبين لك كلشي، لا تمشي في الماكينة بزاف ديال الحويجات، ولكن ما دايرين غير diamètre، غير العبار 22 42، ما دايرينش شحال من كيلو فيها. حتى بيكاردان حتى هي نجبدها لكم، ما فيهاش العبار ديال الوزن. بالنسبة للمانطا، المانطا تقريبا تكون فيها 4 كيلو، ولكن راه هذه شاكرة راسها. بالنسبة تبارك الله هاد البرداده راه خدمنا غير فيها هي، راه تبارك الله كنقول لكم سريعوا فيها شي بركة اللي هي قليله، هذاك الشيء علاش ليكيديناها باش غتخرج. بالنسبة لل couvre-lit ديال 800 درهم تبارك الله، اللي لقى واحد اللي قبل اللي هو زويون عاود جبناه عاوتاني، راه كاين في المحل موجود. وديما الفنون مع الحسن، ديما الفنون حيت عنده الناس تاع الفنون. الطابله ديال اليوم هي هذه، نتمنى ان شاء الله تلقى واحد اللي قبل اللي هو زويون. ساعدوه بواحد like وال partage، اللي ما تابوناش معنا في القناة يتابونا يعمل الجرس باش ديما يتوصل بالجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.